السلام عليكم. أول مرة أتكلم في اليوتيوب. راغب من تونس. هذا كوب البلدي، برتقال، تفاح، بيض، باتيه، والحمد لله. هذا الثاني ذكر 3 سنوات، أنثى 9 أشهر والحمد لله، 5 بيضات. الغطاء لازم برد شوي، الحمد لله. 5 بيضات. اوكي، اسهل واحسن. لو بتحبوا الاسامي، هذا شو نسميه؟ عنتر. هذه عبلة. هذه السوداء زينب. والذكر أحمد. هذا أحلى عصفور عندي، أول إنتاج. هذه أمه تبني في العش، حبيبة. وذاك أبوه، مش هذا أمه. لا، هذا 9 أشهر. هذا علي، زوج حبيب وطليق. انتجت منهم عملية ولا حبيبة وعلي انتجوا لي هذا بس. البيض مكثرته يموت في العش. وذيك جديدة، هذه أخت عنتر. هذا عنتر، ذيك أخته سعاد اسمها. هذا أول عصفور أشتريه 2016، كان عمره 20 يوم. نحبك كثير، من أحلى العصافير اللي عندي، بس تعبان شوية. أيامات هذوما تحسنت حالته. اسمه الأسعد. هذا